السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذكم حسام الدين. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا شفتوا شوية هاد لي زيليمون ديال لو موديل كونسيبتويل دو دوني. داكور، في لافان ديال لو كور غادي نعطيكم هاد لو كور كامل تقراو. داكور، دونك نحاولوا نواصلوا داكشي اللي كنا بدينا. داكور، الوغ عندي هنا شفنا بانه صوبت هاد لي طابل. داكور، دونك عندي هنايا اوفر، اديسيون، اكزامبلير، اديتور و اوتور. قلنا على حساب لو تكست اللي شفنا هنا، قلنا بانه كيتكرر عندي هادشي وفي واحد المجموعة ديال لي زوفر، مجموعة ديال لي زوتور، مجموعة ديال لي ديسيون و لي زيكزامبلير و لي زيديتور. يعني هادو نقدروا نديروهم سو فورم دو طابل. داكور، حيت غيكونوا عندي بزاف ديال لي زوفر، دونك هما لي زونتيتي، و هاد لي زونتيتي هادو كنديروا ليهم واحد لي بروبريتي، كل حاجه باش معروفه. مثلا الاوفر معروف كما غنشوفوا هنا، معروف لو نيميرو ديالو، الرقم التسلسلي، و لو تيتر ديالو، و لا طابل ديال لي زوتور، لونتيتي اللي كتسمى اون اونتيتي، او لا طابل هي لونتيتي بلس لي بروبريتي. داكور، دونك هنا عندي لوتور، دونك عندي لوتور معرف بواحد الرقم التسلسلي ديالو، بحال قلتو لا كارت ناسيونال، السميه والكنيه. دونك ما نقدروش نديرو نو اي برينون في اوفر، ما نقدروش نديرو تيتر في اوتور، خصنا ديما لا بروبريتي كديبوندي بهادو. واخا علاش قلنا هنا خاص تكون هاد لو نيميرو دوتور اولا هادي اللي كنسطرو عليها هي سيت اون كلي كتسمى اون كلي بريمير، يعني غير متكرره، يعني واحد لا كلي اللي ربما هي اللي الا عرفتها كنعرف كاع هاد لي بروبريتي. الا عطيتيني النمره ديال لوتور نقدر نعرف سميتو وكنيتو، بحال لا كارت ناسيونال. عطيني النيميرو ديال لا كارت ناسيونال، دونك نقدر نعرف ليك كاع المعلومات على داك الشخص. داكور، دونك هو كيتسمى الرقم، لا كلي برينسيبال هي واحد لا كلي اللي كنعرف بها واحد الحاجه. بار كونطر الا عطيتك غير لو نو هنايا ماشي بالضروره انك تعرف لو نيميرو دوتور، يقدر يخرج لك بزاف ديال لي نيميرو دوتور، ويقدروا يخرج لك بزاف ديال لي برينو. داكور، دونك il n'est pas unique. دونك لا سول شوز unique يعني الوحيده هي الرقم التسلسلي ديال كل طابل، ديال كل اونتيتي. داكور، بحال مثلا في لي زيديسيون عندي لو كود اي اس بي ان، وعندي لو تيتر اللي يقدر يتكرر او لا يقدر يدير ماشي مشكل، ولكن اللي زبان هو الرقم التسلسلي اللي غادي يميزو على الطبعه الاخرى، مثلا لي زيكزامبلير، وكذلك الرقم التسلسلي للكتاب وليطا ديالو كيدير. داكور، الا انه دابا انا عندي هاد المجموعه ديال لي زونتيتي اللي هما لي زوفر، لي زوتور، ايديتور، اديسيون، اكزامبلير، وعندي شاكون معها لي بروبريتي ديالها، وبالتالي فانه لوتور او بالاحرى لونتيتي بلس لا بروبريتي كتسمى اون طابل. داكور، دونك من هنا غنقدر نجيري مجموعه ديال هاد لي زيليمون. دابا المشكل اللي عندي هو انه خصني ندير الصله ما بين هاد لي طابل ديالي باش نقدر نتحكم في شي حاجه اللي عندها علاقه. مثلا بغيت نجبد لي زوفر وعلاقتهم بلي زوتور وعلاقتهم بلي زيديسيون، اولا ليديتور وعلاقته بلي زيكزامبلير، اولا لوتور وعلاقته بلي زيديسيون. هنا كتجي شي حاجه سميتها لي غولاسيون. داكور، هنا غادي نخدمو بلي غولاسيون. دونك choix des relations. Une relation ou la association هي صلة الربط est un lien entre deux ou plusieurs entités. Un œuvre est écrite par un auteur. D'accord، دونك هنا كيعطيونا هذا المثال، هي واحد الصلة ديال الربط كتعطيني العلاقة ما بين الكاتب ومن الكتاب، يعني هذا الكتاب راه كتبو هذا الكاتب. داكور، دونك هذه هي العلاقه اللي غتربط لينا مثلا
ما بين l'auteur وما بين l'œuvre. داكور. دونك هنا كنرمزو ليها، غادي نشوفو الرموز اللي غادي نديرو. علاش عندي une occurrence d'une association. Donc est une instance de l'association dans le monde réel. Donc Frankenstein est écrit par Mary Shelley ou la marche. Une relation peut posséder des propriétés. Très bien. دابا عرفنا هنا ثلاثة الحوايج. عرفنا بأنه عندي لا غولاسيون هي العلاقة ما بين ماذا وماذا، ياك؟ يعني منين غادا وفين منين جاية. وعندي المسألة الثانية اللي هي اشنو السمية ديال هاد العلاقة باش نقدروا نعرفوا هاد العلاقة. وعندي وكذلك واشنا هما لي بروبريتي ديالها، كيما شفنا هنا بانه هاد لونتيتي عندها لي بروبريتي ديالها، حتى العلاقه تقدر تكون عندها حتى هي ديالها لي بروبريتي ديالها. تري بيان. احنا دابا غنشوفوا هاد ليكزامبل. لاحظوا معايا هما دوك لي زونتيتي ديالي اولا لي طابل. دونك لاحظوا معايا لوفر écrit l'auteur. لا ما غاديش نقراها بحال هكا، ولكن غنقراها l'auteur écrit les œuvres. وفي الاتجاه الآخر l'œuvre est écrit par l'auteur. D'accord? Donc l'éditeur ياك édite les éditions. Ou les éditions, ils sont édités par l'éditeur. L'édition est stockée par des exemplaires. L'exemplaire est stock des éditions. D'accord? Donc normalement هنا خص يكونوا des verbes، غير هما هنا كيحاولوا لاحظوا بدلوا هنا edit وهنا édition. علاش؟ باش ما يعطيهمش نفس السميه، حيت خص يكونوا عندي لي غولاسيون اونيك. داكور؟ من الاحسن. داكور؟ دونك هنا هذه هي العلاقات اللي عندي، علاقه ديال لوفر مع لوتور، ولكن لوفر في حد ذاته راه عنده علاقه مع ليديسيون ديال اش من ايديسيون هذا الكتاب هذا، في حين انه ليديسيون عندها علاقه بلي زيكزامبلير، وليديتور عنده علاقه كذلك باش بليديسيون، لانه الصله الرئيسيه عندنا هي ليديتور مع ليديسيون، ولوتور مع لوفر، ولوفر مع ليديسيون. هذه هي الصله ديال ليديسيون اللي كتربط ما بين هاد لي دو طابل الفوق وهاد لي دو طابل اللي تحت. عاده هاد ليديسيون راه كاين فيها دي زيكزامبلير. دونك هنا لاحظوا هذه هي لا غولاسيون، وهذه هي اش قلنا هي لوكيغونس، هي اكري اديسيون اديت، وعادي يقدر يكونوا عندها حوايج اخرين. تري بيان. نجيو نشوفوا هذا مثلا autre exemple des clients passent des commandes. Donc un client effectue, donc un client c'est l'entité، وعندي هنا les propriétés ديال هاد l'entité هادي. دونك ان كليون كنعرفو بواحد الرقم تسلسلي، و لو نون ديالو، لادريس، و لو كود بوستال، لا فيل ديالو. دونك علاقه ديالو او لا غولاسيون ديالو مع لي كوموند بانه il effectue des commandes، وهاد لا كوموند عندي فيها النيميرو دو كوموند. نقدروا نديرو ارتيكل 1 ارتيكل 2 ارتيكل 3، سوف كو لا عندي هنا كونتيان وعندي برودوي. دونك لاحظوا معايا الا درت هنا لا كوموند هنا اوتوماتيكمون ما نقدرش لا كونتيتي، كنفضل انه نديرها كيسكيل كونتيان. داكور؟ الا درت نيميرو دو برودوي وليبيلي و بري يونيتير ودرت كونتيتي هنا، ولكن هاد لا كونتيتي il n'est pas unique. تقدر يكون مثلا لو برودوي مثلا مطيشه، ما غاديش ليه هنا حتى لا كونتيتي 4 كيلو. داكور؟ علاش؟ لانه تقدر تقول ستوك برودوي 4 كيلو، ولكن باش تقول لي كونتيتي كوموندي غدير فيها نتايا 4 كيلو، لا، يقدر واحد اخر يجي يدير لك عاوتاني كوموند فيها 6 كيلو 7 كيلو. داكور؟ دونك ما تقدرش تحافظ على لا كونتيتي بالنسبه لو برودوي. داكور؟ وفي نفس الوقت هنا لا كونتيتي
ما تقدرش ديرها هنايا في لا كوموند. علاش؟ لان لا كوموند كتكون من مجموعه ديال لي زارتيكل، وكل مجموعه ديال لي برودوي، وكل برودوي عنده لا كونتيتي ديالو. دونك لا كونتيتي غتبقى ك اون بروبريتي ديالاش ديال لي ما بين لي برودوي وما بين لي كوموند. داكور. دونك هنا خصني ضروري ندير لا كوموند عاد باش ندير برودوي. نقدروا هو يستحسن دوز بحال هكا لو كليون كيدير لا كوموند وهذيك لا كوموند فيها لو برودوي. نقدروا نديرو كليون اشيت دي برودوي ديريكتومون، ولكن هنا ما غاديش تعطينا واحد الصفه ولا واحد كما كيقولوا واحد الدلاله من بعد. الا بغينا نديرو شي حسابات ولا شي حاجه ما عمري ما غنعرف اش من كوموند ولا اش من دات ولا اش من غنعرف كليان شرا هادي وهادي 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 وشرا هاد السلعه مثلا. ولكن الا درت لي كوموند ديالو ها لا كوموند الاولى لا كوموند الثانيه لا كوموند الثالثه غتكون داكشي منظم شويه. دونك من الاحسن كندير العلاقه ديريكتومون لو كليون مع لا كوموند. عاد لا كوموند اشنو فيها كوم برودوي. يعني انا هنا كيهمني نعرف واحد لو دوغري دانفورماسيون بالنسبه لهاد لو شيما هذا. داكور. فوالا تري بيان. دابا هنا المساله اللي غتجي من بعد هي انه خصني ندير لي كارديناليتي. اشنا هما لي كارديناليتي؟ لي كارديناليتي هي الاختيارات المتاحه الاقل والاكثر. تري بيان. نقراو على هاد لي كارديناليتي. لا كارديناليتي دينونتيتي ياك اللي عرفناها هذه سيت ايدونتيتي هي هاد كليون مثلا. ايدونتيتي بارابور ا اون رولاسيون، يعني علاقة هادي مع هاد لا رولاسيون هادي هي مالها سيكسبريم سو فورم دان كوبل. يعني كارديناليتي مينيمال و كارديناليتي ماكسيمال، يعني القيمة الدنيا والقيمة القصوى. يعني ملي غنجي هنا لو كليون شحال كيدير ديال لي كوموند؟ القليله والكثيره ديال لي كوموند. داكور. دونك اقل كميه غيكومونديها لو كليون واكثر قيمه غادي كومونديها لو كليون. داكور. Donc la cardinalité minimale, nombre minimal de fois où une occurrence de l'entité participe à une relation de ce type vaut 0 ou 1. يعني 0 أو 1. Cardinalité maximale, nombre maximal de fois où une occurrence de l'entité participe à une relation de ce type vaut 0, 1 ou n pour plusieurs fois. D'accord. Très bien. Donc نرجعو نشوفو هنا هاد ليكزامبل اللي غيجي من مورا. فوالا. دونك هنا لاحظوا معايا داروا عندنا هنايا واحد لوتور بالنسبه لهاد لونتيتي، وعندي هنا لي زوفر. يقدر هاد الكاتب ياك واش اشناهي اقل حاجه يقدر يكتبها؟ هي من ان. Donc, étant donné un auteur, il a retiré واحد l'auteur, combien d'œuvres sont écrites par lui au minimum? Voilà. يعني ما هو أقل عدد يقدر يكتبو واحد الكاتب واحد l'œuvre. D'accord. Le max et au maximum. أشنا هو أكبر عدد يقدر يكتبو هاد الكاتب؟ من دو، يعني في الطرف الآخر. من دو et pour une œuvre، يعني خدينا هاد les œuvres pour une œuvre. Combien d'auteurs participent à son écriture au minimum et au maximum? Très bien. يعني نعاودو نقراو نترجمو هاد الشيء. عندي هنا الكتاب وعندي هنا الكتب ياك. قال لك ما هو الحد الادنى، يعني الحد الادنى ديال الناس اللي تقدر تكتب
كتاب. داكور. بالنسبة لهاد إلا خدينا إنوكيرونس هي بحال قلنا اون لين، يعني ملي كنقول اوتور نيميرو 1 أحمد محمد هنا في السمية والكنية، هادي سيت اون اوكورونس. اللي درنا الفاطمي الجيلالي هادي سي لا سيكوند اوكورونس. إلا درنا عبد السلام القندوسي سي لا تروازيام اوكورونس، ياك. دونك هنا النيميرو دوتور غادي يكون 1 2 3. داكور. دونك بالنسبه ليا ايطون دوني خديت مثلا الجيلالي، هاد الجيلالي شحال من كتاب يقدر يكتب ليا في هاد الكتب؟ المينيموم خاصو يكتب مثلا كتاب. داكور. تري بيان. ومثلا شحال لقيت بانه كاتب 4 ديال الكتوبه، مثلا عنده 4 ديال الكتوبه هما لو ماكس. ولكن الا خديت لوكيرونس 2 ومثلا هو مثلا بنجلون مثلا ولا شي حاجه، غنجي غنكتب نلقى بانه مينيموم كاتب كتاب واحد ولكن كاتب 7 ديال الكتوبه. هذاك الشيء علاش كنجيو هنا كنحطو في لو ماكس ان. داكور. كنحطو ان يعني كنرمزو ليها على اساس انها لو نومبر ماكسيمال، لانه ما عارفينش بالنسبه لاي اوكيرونس من هادو اشنو هو لو ماكس. داكور. وهنا دابا في لو سونس الاخر تيقول لك الا خدينا ان اوكيرونس يعني خدينا شي كتاب من هادو، اشنا هو اقل حاجه تقدر تكون عندي؟ يعني هذا الكتاب مادام هو مكتوب الا وكاتبو شي واحد، يعني المينيموم شحال؟ مينيموم 1، ولكن راه يقدروا يكونوا 2 كتاب في الكتاب الواحد. داكور. يقدروا يكونوا 3، يقدروا يكونوا 4. دونك هنا كنرمزوا له وكذلك في الماكس بان. داكور. تري بيان. فوالا. Donc, étant donné, étant donné un auteur, combien d'œuvres qui sont écrites par lui au minimum. يعني هاد الكاتب اشنا هما؟ إلا خدينا أي كاتب في هادو اشنا هو أقل حاجة يقدر يكتب هاد الكاتب هذا أو مينيموم، و أو ماكسيموم شحال؟ يعني 1. مادام هو كاتب الا وخاصو كتاب يعني غيكتب شي كتاب. حنا الا ما كانش كاتب ما غنسميوش اوتور. داكور. دونك هنا 1 او ان. دونك يعني يقدر يكتب 1 حتى لبزاف ديال الكتب. وهنا عندي pour une œuvre combien d'auteurs participent à son écriture au minimum au maximum. يعني يقدر يكون اقل واحد الكتاب شكون كاتبو؟ غيكتبو جن، غيكتبو بنادم. داكور. دونك هنا اقل واحد يقدر يكتبو 1، ولكن ما نقدروش نعرفو نتكهنو بعدد ديال اللي غادي يكون من بعد، يقدر يكون كتر. داكور. يقدر يكونوا واحد الكتاب كتبوه بزاف ديال الناس بحال شي قصه ولا شي روايه وكيعاودوا يالفوها ولا شي حاجه. فوالا. نجيو دابا هنا احنا كملنا لو شيما ديالنا. داكور. دونك غنلاحظوا بانه نقراو نترجموا هاد الشيء على ارض الواقع. دونك لي زوفر ياك ils sont écrits par un ou plusieurs auteurs. يعني من هنا pour هاد l'entité œuvre ياك il est écrite par un ou plusieurs auteurs. Étant donné un auteur ou une occurrence ديال l'auteur كيكتب 1 أو لا ان œuvre. D'accord. Voilà. نمشيو l'exemple الثاني. Donc un éditeur ياك un éditeur il édite un ou plusieurs éditions ياك. ou une édition ياك est éditée au minimum. يعني c'est une édition يعني مخرجة ان éditeur ياك، ولكن هذيك ليديسيون راه تابعة لنفس ليديتور. ما يمكنش تلقى هاد ليديسيون عند شي اديتور اخر، كتلقاها عند نفس عند واحد. يعني هنا ان اديسيون اقل ممكن هو اديتور واحد ولو ماكسيموم هو رقم 1. بحال قلتو لا كارت ناسيونال ما يمكنش تكون عند حتى واحد ياك،
من عند شي فرد ولا شي حاجه، وهي كاينه لاكارت ناسيونال، تقول هاد لاكارت ناسيونال راه ديال حتى واحد. لا، هذيك لاكارت ناسيونال طونك كاينه الا وعند شي واحد، وما يمكنش تكون ديباسي تكون عند شي واحد اخر، دونك ديال واحد بالضبط. داكور، هذه هي واحد واحد. هنا مثلا لي اون ايديسيون تقدر ما تكونش عندي في ستوك ديال لي زيكزامبلير داك، ولكن تقدر تكون عندي مجموعه ديال لي زيديسيون في ستوك ديالي. داكور، دونك هاد ليكزامبلير يقدر يكون فين في ان سول ايديسيون او مينيموم، او ماكسيموم يكون في ان سول ايديسيون. داكور، très bien. نشوفوا le conseil. Donc, limiter la taille, factoriser si cela a du sens. Exemple, plusieurs personnes habitent à la même adresse. Faut-il ajouter une entité adresse? لا، mais بلاش، يعني puisque l'adresse غتبقى كتعاود تعاود donc voilà. Donc limiter la taille. D'accord. دونك نقدر نجي ديريكتومون في عود ما انايا نبقى نستوكي ولا شي حاجه، نديرها ديريكتومون بوحدها. ليميتي لي ريدوندونس، با دانفورماسيون بريزونت دو فوا، يعني ماشي نفس لانفورماسيون تبقى تعاود جوج المرات. نمشيو دابا اف ا كيو، دونك frequently asked question. دونك هنا كيقولوا لك بعد مرات واش ندير 0 ان او لا ندير 1 و ان. كيفاش؟ يعني وقتاش نديرو 0 ان وقتاش نديرو الواحد ان. دونك répondre à mon entité doit-elle obligatoirement apparaître dans une relation de ce type? En pratique, peu d'importance. D'accord. يعني هنا واش هاد لونتيتي ديالي بز منها doit-elle obligatoirement apparaître dans une relation de ce type؟ يعني الا خديت واحد لا رولاسيون ياك، واش نقدر في واحد لوكيغونس تقدر تبان مع شي حاجه ولا لا؟ تقدر تبان تقدر ما تبانش. الا كانت تقدر ما تبانش ندير 0، ولكن تقدر تبان ندير 1. فاهمين؟ هذه من ناحيه. قال لك les cardinalités sont toujours égales à 0, 1 ou n. Donc en pratique, il peut y avoir d'autres valeurs, mais c'est très rare. Exemple de tiercé. Un pari concerne exactement 3 chevaux. Donc la cardinalité يكونوا فيها 3 minimum و 3 في le maximum. D'accord. بحال قلنا فرقه ديال الكره غيكون فيها المينيموم 11 وغيكون فيها الماكسيموم 11. D'accord. Est-ce qu'une entité ou une relation? Si une relation contient de nombreuses propriétés, envisager une entité. يعني بحال كيما شفنا قبيله كونتيتي لعيبات فديك ما بين كوموند وما بين برودوي. الا كانوا بزاف ديال لي زاتريبي فهاديك لا رولاسيون من الاحسن نديروها une entité. Donc, puis-je utiliser des relations entre plus de 2 entités? Oui, mais à éviter. Exemple, vendeur, lieu et acheteur, reliés par la vente. N'est pas plus clair avec une entité acte de vente. D'accord? Très bien. نجيو هنا لهاد l'exercice. D'accord? واللي نبغيكم تخدموه ليا باش تصاوبوا ليا الام سي دي ديالو. داكور. دونك اون بانك désire posséder un SGBD pour suivre ses clients. Elle désire ainsi stocker les coordonnées de chaque client, nom, prénom, adresse et les comptes dont elle dispose, ainsi que leur solde, sachant par ailleurs que certains comptes ont plusieurs bénéficiaires.
on stockera également les opérations relatives à ces comptes. Donc, retrait et dépôt avec leur date et le montant. Donc, غادي نشوفوا هذا l'exercice هذا بغيتكم تخدموا لي عليه. داكور. دونك اول حاجه غتثير الانتباه ديالنا هو عندي هنايا غادي نحتاج نجيري لي كليون. داكور. وغنحتاج نجيري لي كونت. داكور. دونك هنا عندي لي زانفورماسيون كليون، غنحتاج لي كليون وغادي نجيرو دابا حنا في هذا. سي ان كايي شارج اللي يقدر يعطيه لك واحد لونتربريز ولا شي حاجه تقول لك اودي هاكا الكايي شارج، يلا صوب لي دوك لي طابل. الا عطيتك اكسيس ديريكت ما غاديش تعرف تاناليزي هذوك لي دوني، مي سي سا سي كون ابل لا ميثود موريز، يعني لا ميثود ديال لاناليز باش كنصاوبوا هذوك لي طابل ديال لاكسيس. ما غاديش نجيو نبداو خدام نصاوب في لي طابل ديال لاكسيس، هنا كنعرفوا لي طابل ديال لاكسيس ها منين كيجيو. دونك هنا محتاج انه نجيري لي كليون ومحتاج نجيري لي كونت ياك ومحتاج نجيري لي سوبيراسيون. داكور. تري بيان. دونك يبقى لكم ان شاء الله تصاوبوا لنا لو موديل avec les entités ديالو ou avec les relations ou avec les propriétés وصيفطوا ليا باش نشوفوا معكم ونناقشوا. كل واحد يصيفط شي واحد شي حاجه نناقشوها، نقول ليه علاش مثلا درتي هذه هنا وعلاش هذه ما درتيهاش هنا وعلاش هذه. داكور. كوم سا باش نقدروا نعرفوا لانه ملي كندويو على شي حاجه سميتها لا كونسيبسيون او لاناليز راه ماشي اللي طاح على ورقته ودار الحل راه هو اللي واعر، لا لا بالعكس. لاناليز والكونسيبسيون كتفتح ليا افاق بانه نعرف بنادم كيفاش كيفكر. داكور. يعني مون كوليك كيفاش ياناليز لي شوز، هنا كيولي عندي واحد ليسبري اناليتيك. داكور. وملا بقيت منعزل على راسي نكون انا كنفكر بواحد الطريقه مختلفه اللي ربما ما خصنيش نكون منعزل فيها، لانه باش ما تصنت الاناليز ديال الاخرين كيكون عندي انفتاح وكنقدر نفهم لي كايي شارج فاسيلمون. داكور. لان ربما الطريقه اللي غادي اناليزي بها صاحبي معايا مثلا غادي تسهل عليا مثلا كيفاش نولي نفكر في لي كايي شارج. دونك باقا ديك المره مثلا السيد دار هادي وهاد اللقطه غيدير فيها هادي وهادي هكا غندير لها واحد الخطه غندير. دونك هنا سي ميو انه هادشي كيبغي يتناقش. داكور. دونك نتمنى لكم التوفيق. كان معكم استاذكم حسام الدين وخدموا هادشي راه سي تري انتريسون. داكور. خدموا باغ جروب ولا شي حاجه مهم، حاولوا نناقشوا هذا الموضوع هذا، نحاولوا نصاوبوا هذا ليكزامبل ونحاولوا نديروا سميتو. انا ما ننصحكمش تنقلوا ولا شي حاجه ولا هذه، ننصحكم تفكروا سي بور فوتر بيان. اللي ما عرفش يقول ما عرفش باش نقدر نعرف نشرح ليه ونشوفوا نافونسيو. داكور. ونناقشوا هذه المسائل. يلا كان معكم حسام الدين، بالتوفيق، مع السلامه.